الساعة 12 يا سندريلا، ده وقت التمني ولا وقت الرحيل؟ ده الوقت اللي ملوش بديل، نغمض عيوننا سوا ونطلق طفنا للهوا، ونسمة تاخدنا وتجيبنا ودمعة تفكرني بنصيبنا. هل عليا بردك؟ فهل الدفى مسموح؟ هل من ضحكة تسحرني وترد فيا الروح؟ هل من نظرة تكبرني أداوي كل جروح؟ تحتويني بسلطانك وادوب فيكي واترمي في احضانك، خوفا من ولا شيء بس علشان اطمن. كان في انتظارنا مستقبل لطيف وهادي، بس كان عادي، هي يعني اول مرة حاجة تضيع. بس اللي بيضيع بلاقيه، لسه ما لقيتكيش. ليه؟ فين الوعود وفين الورود؟ فين ضحكة العيون السود؟ وفين الهدية والمسرحية اللي كنا عايزين نشوفها سوا؟ فين الدواء اللي كنت بترجاكي تاخديه؟ فين الفستان اللي بحبه واللي كنت بزعل لما تقلعيه؟ كنت جنة جوه جنة، بين حقيقة وبين خيال. ده أنا تعبت في وصف واحدة كل يوم بتزيد جمال. طب راجعة ولا خلاص كده؟ مش هتمشي؟ متأكدة؟ وديكي مشيتي ولسه بقيالي. مشيتي وسبتيني وسبتي ذكرياتك وصورك والضحكة الحلوة والغنوة. مشيتي ومات الزرع ودبلت الورود، حتى نسيم الفجر ما بقاش موجود، والليل ساد الكون ما بقاش فيه لون للفرح والضحكة والبسمة. الكون بقى رسمة كلها ألوان دكنة، بس في أضواء باهتة شايفها بعيد ساكنة. كانت مواقف وذكريات وحواديت وحكايات وبدايات من غير نهايات، بس ما كانتش الحكايه دي نهايتها، ولا كان حوادتنا عادتها تخلص بالحزن المجاني. كان اي دراما تتحول لكوميديا في ثواني. مشيتي وسبتي نفسك، سبتي اسمك، سبتي اثار، سبتي دمار وحطام، سبتي غرام واعتذار وانكسار وانتصار للشيء المخيف اللي بياخد حد وما يرجعوش. بس عمر الذكريات ما تبوش، يمكن هتتغير الوشوش، بس أنا فاكرك، فاكر صوتك ولحظة موتك وسكوتك وعدم وجودك ودعوة سجودك وحبك لزرعك وورودك وردودك الباردة اللي فيها شيء من الحزن. يا بقيالي وبقي الظل وخيالي، وسايبة روحك وسايبالي شوية ذكريات من حسن. راح فين احتياجك للحضن اللي بيطمنك على قد ما يخوفني، ويحررك على قد ما يكتفني ويعرفني إني مش وهم؟ بس ده بالنسبة لك، بالنسبة لي أنا على وشك الموت، بقيت مصاب بالسكوت ومتلازمة البرود. حتى اسألي دموع المخدة وصور أمي اللي بشاركها كل حاجة، همي قبل همي، عشان ما دقتش طعم الفرح، أو يمكن نسيته، بس مش هقدر انساكي. رغم إنك كنت رخمة وكنت ما بتحسيش بغيرتي وعصبيتي، ولا تربيتي كانت زي تربيتي، كنت بتعنديني. بس سيبك، وحشتيني.